Télécommande في الدار المغربي ماشي غير télécommande، هادي راها سلطة. اللي شادها هو اللي كيحكم، واللي كيحكم هو الوالد. ديما الوالد جالس في البلاصة ديالو اللي ما كيجلس فيها حتى واحد. Télécommande في يدو اليمنيه، الاتاي في يدو اليسريه، والتلفازه فيها الاخبار، ديما على الاخبار. الدراري كيجيو بشويه: بابا، بغينا نتفرجوا في الرسوم. الوالد ما كيتحركش، ما كيجاوبش، غير كيطلع في عينيه وصافي، الرسالة وصلت. امي كتدخل: امول الدار، بدل شويه، كاين واحد المسلسل زوين. الوالد: هادي راها تلفازه ماشي سينما. وكيرجع للاخبار وبلا حتى ما يشوف فيها. ولكن ها هي الفرصة اللي كتسناها العائله. الوالد نعس، عينيه تسدو، télécommande بدا كينزل من يدو بشوية بشويه. العائلة كتحضي بحال الدياب. امي كتقرب خطوة بخطوه، اليد كتمشي لل télécommande، الصبيعان كيقربوا تقريبا تقريبا، وبوم، الوالد فتح عينيه. فين غاديين ب télécommande؟ ودابا الحرب بدات. عطيني نشوف المسلسل، الماتش غادي يبدا، الرسوم. وال télécommande في الوسط، كلشي شاد télécommande، كلشي كيجبد، حتى حد ما باغي يتفاك. وفي الاخر كلشي كيسكت، كلشي كيرجع للبلاصه ديالو، وال télécommande رجعت عند الوالد، لانه هكا خصو يكون، هكا كان وهكا غادي يبقى. والتلفازه رجعت على الاخبار، امي طلعت كتفرج في التليفون، الدراري مشاو للطابليت، والوالد جالس، ال télécommande في يدو والعينين مسدودين، نعس عاوتاني.